السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد و vlog جديد. اتمنى حبايب قبل ما يبدا المقطع تشترك بالقناه، تفعل زر الجرس، وحسابات الفيس والانستا والتيك توك هنا تطلع لكم. اي شيء تحتاجون راسلوني، وخليكم ويا المقطع. ان شاء الله الله يحفظ امك وابوك وتنجح بالدراسة وتشتري الدراجة تريدها والسيارة تريدها، بس بشرط تعلق على هذا المقطع قد ما تقدر. اريدك تفجر هذا المقطع بالتعليقات. ونطلع الدراجه، يا الله، بسم الله. افتح الهندر، بسم الله. شغلتنا aggressive. يا الله، توكلنا على الله. طبعا حبايب، مثل ما قرأت بعنوان المقطع، راح اروح اشتري دراجة gear اول مرة بحياتي. طبعا حبايب، مثل ما قلت لكم، اول مرة بحياتي راح اشتري دراجة gear، دراجة بوكسر. هسه تقولون ايش راح اسوي بيها؟ طبعا حبايب، راح اشتغل دليفري، لان هسه اي واحد يشتري بوكسر يشتغل دليفري. راح اشتري بوكسر موديل 2023، يعني هسه zero اشتريها zero. طبعا اخوان، الدراجة راح اشتريها للاخ لوزي، طبعا مو لي، طبعا راح اشتريها للاخ لوزي. انا جدا الشكر. حبايب، طبعا باع التيك تيك، كانت عنده تيك تيك باجاج 2020، باعها ب2,500,000، فقال راح ابيع التيك تيك وراح اشتري بوكسر اشتغل بيها ديليفري بمطعم ويا مطعم. مطعم سوبر. مطعم سوبر تشيكن، تحياتنا له. فهسه راح نروح شارع فلسطين، بالظلال نشوف له دراجة بوكسر zero، طبعا مو مستعمله، zero بيش 1.5، 1.600، ما نعرف، انا حتى ما اعرف بين، بس راح اروح افحصها الي، اشوف الاسعار. فراح يشتريها وراح يشتغل دليفري ويعوف التيك تيك. بوكسر 2023، طبعا هو ما يعرف يسوق، انا راح اعلمه سياقه. سمير علم. انا كل شيء اعلمه اليوم، اليوم صدق اونسكم. وشغله ثانيه، احتمال كل كبير انا راح اشتري دراجة بهذا المقطع، لان وصلت حاوية جديدة المعرض سنتر ماكس، راح اروح اشوف شو واصل دراجات اليوم. يعني راح اشتري ان شاء الله دراجة لي ودراجه لوزي gear بوكسر، فما اعرف لو اشتري لو لا. بس وينكم؟ اخوان، هسه راح ننطلق شارع فلسطين، وين؟ للمصطفى، نروح للمصطفى، نشوف له دراجة بوكسر، واذا عجبنا السعر واذا عجبتنا نشتريها. وهم نفتر على الظلال، يعني على التايجر، على النومي، يعني نفتر نشوف له حتى الدوام اليوم الصبح. نشوف له دراجة زينة. الله يهديك لوزي، شوف. السلام عليكم. ايه، عافية لوزي، عافية على حساب لوزي طبعا، غير ما اخذك بدراجتي، شنو ما تريد انا اصرف؟ ايش كم لتر هاي؟ 3 لترات لو 4؟ عندي 50 لتر. 50 لتر، الله. 50 لتر هذا. طبعا حبايب قلبي، مثل ما تشوفون وصلنا المعرض سنتر ماكس. شوفوا الدراجات الجديدات، ذن العدات، وعندكم هذني على شنو يا الاحلى حمراء، سوداء، السماي. السماية حلوة ومختلفة، بس ما بيها لزقات. اي صدق، هي مو حلوة بيها، ما بيها لزقات. هاي بوليسي، سماي داخل رصاصي، وسوداء داخل حليبي. انتظروا لوزه بالقوي. ولوز ان شاء الله هسه راح نجيب لك بوكسر، بس انت بس خلينا نكمل، بس خلينا نكمل ونروح. وعندكم هاي الحمراء، الحمراء حلوة، بس شنو العيب بيها؟ كفراتها جارده، بس كفراتها جارده، اليس كذلك؟ عجة عجة. مثل ما تشوفون ذن حبايب، هاي حلوة، هاي حلوة، هاي حلوة. اقول لك شنو هاي؟ وشمه بلاديه؟ اخوان، مثل ما تشوفون هاي الحاويه، دراجات، السكانيس، العدلات. ها عاد نشوف، الله كريم. طبعا اخوان، هم باركوا لي بالتعليقات، ان شاء الله بحيل الله، بحيل الله هالشهر ان شاء الله راح اشتري لي سيارة بحيل الله، هديه من ابوي، لان تعرفون جامعه وكلية فلازم سيارة وبنات وكذا. فكتبوا لي بالتعليقات، والله العظيم ان شاء الله بحيل الله، بحيل الله هالشهر اني جايب سيارة، بس كتبوا لي شنو اشتري من سيارة. انا ابويا قال راح اجيب لك بيجو بارس، انا اريد الانترا، امي تقول لي جيب لك سايبي. فانت كتبوا لي بالتعليقات نصحوني، بس خلينا نشتري دراجة ابو السيارة. شوف هاي المزوده، بيها وين نجمه عدله، بيها قبق فلاوين مزود، وبيها قطرة مزوده. وهاي مزوده والواقيه مزوده، العفو ملحه. كلها دراجات وكالة وجديدات مثل ما تشوفون بمعنى الكلمه. طبعا ردت تاخذ هاي السماوية بس ما عجبتني، بيها شخوطات ومضربه فما عجبتني. بوليسيه ختولي، بس انا عجبتني دراجة اللي هي هاي شوية حلوه، هاي شوية حلوة الدراجه، بس ما اعرف لو اخذها لو لا. طبعا مثل ما تشوفون علاوي شلون تاخذ علاوي؟ والله احنا حايرين بيك وبينا يعني والله العظيم. هو راح نشتري بوكسر ونرجع يبيع. شوفوا اخوان، هاي القطعة مختلفة جت بيها مال جنطه. طبعا مباع شايفين كل الخير. يلا اخوي، يلا وياك بالسلامة، روح جيب فلوس وتعال. توصل بالسلامة. طبعا اخوان مثل ما تشوفون حاليا بالمصطفى وراح ناخذ يا لون علاوي؟ حمراء. حمرا. راح ناخذ له هاي البوكسر. طبعا جت سعره علاوي؟ 1,700,000. سعرها 1,700,000، عنده 1,600,000، بقت 100,000، راح يروح يجيب له من البيت يكمل فلوسه ويرجع وناخذ له بوكسر. مثل ما تشوفون راح ياخذ هاي الجبلي. الفرق عن الجبلي والسياحي تاير دبلات، يعني هاي شوية، هاي احسن من هاي. لاستيكه هيك. اخوان الفرق بين السياحي وبين الجبلي tire، wheel cup، وهاي الماطين. شوف الجبلي هاي ماطين وال tire، وهذا disc مو بونز. شوف هذا بونز، هذا الفرق. بس يقولون الارغب انه الجبلي هاي سعرها 1,600,000 وهاي سعرها 1,750,000، يعني ماكو فرق، فرق 100,000. علاوي سبع شني كله اشتغل دليفري بعد ما ينلزم التك تك باحه. يلا شايف كله بخير. هسه نشتري من الاسواق لما يجي استاذ لوزي العزيز. حبايب قلبي، لوزي بطل بعد ما يشتري ما زلت دراجة. البوكسر. قلت له ليش؟ قال غالية، 1,600,000 غالية. حبايب طبعا لوزي بطل ما راح يشتري بوكسر، دراجة البوكسر. قلت له ليش؟ قال غالية. فنصحوه بدراجه، انا جاي اقول له اشتري تايجر، التايجر حلوة وخدميه وتفيدك بالدليفري. بوكسر تايجر. والله حاير شاحن. حاير. اكتبوا له بالتعليقات شنو ياخذ، تايجر، نامي، شو اسمها هاي قلت لي سيفاما، شنو دايوان، يريد يشتغل بيها دليفري، فانتم نصحوه، فحتى المقطع الجاي ان شاء الله نشتريها. بوكسر يا اخي، اخذ بوكسر والله العظيم بوكسر حلوة، بس ما ادري ايش بيه. ليش ما تاخذ بوكسر؟ حجة هسه الله كريم، هسه شوف السوق والاسعار ونشوف. سهلة سهلة. وعلاوي هسه راح نروح نشتري له ايفون 13 والله. من زيونه. يلا عين امشي سوق. لك بابا خذ لك بوكسر، خذ لك بوكسر. نصحوه نصحوه بالتعليقات شنو يشتري من دراجة. طبعا اخوان رجعنا للمعرض، حرامات ما لحقت على الدراجة ردت تاخذها، ردت تاخذ دراجة البوليسي الحمراء شفتوها بداية المقطع، بس حرامات انباع، شايف كل الخير اللي اخذه، يعني هم لازم انتظر. مثل ما تشوفون حبايب راحت الحمراء، يعني فهسه ما اعرف والله، حاير اخذ عدلي، حاير اخذ بوليس، يعني حاير شنو اشتري، فما ادري والله، ما ادري شو اخذ. وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى حبايب قلبي تكتبوا لي بالتعليقات شنو تنصحون اشتري دراجة وشنو تنصحون صديقي يشتري دراجة.